Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد، ان شاء الله يعجبكم. طبعا شوفوا، اليوم راح نلعب Mortal Kombat 4. اي نعم، 4. اذا حابين تنزلوا راح تلقون رابطها بالوصف. طبعا اليوم راح نجربها ونشوفكم شنو مميزاتها. طبعا Mortal Kombat 5 التحديث اللي جا الصراحة يعني خربها، الاونلاين قام ما يشتغل، يعني لعبت نفسني، اكثر اللاعبين عندهم يشتغلون واكثرهم ما يشتغلون. طبعا حتى هاي اللعبة شباب بيها اونلاين، تقدر تشتري اسلحة مستويات وهاي، يعني ها من الاونلاين، بس ما عندي شبكة انترنت ماكو. ومن ها شباب ملاحظة، ترى راح اسحب على القناة لمدة شهر او شهرين. راح تقولون ليش؟ ليش؟ انا بالدور الاول مال امتحاناتي مو زين، يعني امتحنت بس مو زين، ما جاوبت، يعني الاسئلة جتني صعبة يعني الصراحة كلش. فشباب راح امتحن، هذا اخر فيديو ان شاء الله يعني لي، ورا امتحاناتي راح ارجع رجعة قوية، PC وسوالف وش يعني حركات. Okay شباب، خلونا طبعا نجرب الاطوار. طبعا انا هم منها تكملة، تقدر تكمله. خلونا نكمل. طبعا نجمع 4000 دولار. لا تلقون شباب رابط بالوصف اللي يحب يحملها. Graphics احسن من Modern Combat 5. باعوا شباب ال graphics، يعني تخيلوا، باعوا فد شي يا حبيبي، فد شي. عشان شو lag lag جاني، ما ادري ليش. صديق بوم. شباب لعبة الصراحة صدق منفشارية. كل ما تقتل واحد راح يعطوك فلوس. Oh yeah. موت يا الحبيب. طبعا اكو هنا دا يسلقون بينا. وين القناص؟ كان عندي قناص وانا ما ادري. اللعبة خنفشارة يا شباب، فانصحكم انكم تحملوها. قلت لكم مجانية، طبعا الرابط تلقاه خارج عندي. باعوا يا شباب، كل ما تقتل واحد هنا راح يطلع لك فلوس مالاتك، يعني ايش قد جامع وما جامع. بعدوك الله الرمان الرمان اطفال سلامات. لا الحمد لله، لو ما كان ضل يجيب وحدي، يعني من يدافع لي. ايش في اضرب عامي شامي؟ شنو السالفة يا حبيبي؟ طبعا في بعض السلاح تشمر هيك وحدي، نياو، ما تحتاج رمانة. باعوا هيك نياو، سلاح خنفشاري. سوون صديقي؟ ما ادري. اي هذا القناص يا شباب راح اخذه. نجي من هنا هيجي نطلع القناص. يبوي يبوي يا حبيبي، لا من هنا ما نقدر نباع، من هنا يتباعوا قناص ليلي. بقين طقيته يا هلا والله. بعدين وين اكو ذاك؟ طلع راسك، طلع راسك، تكلها. ما طلعش، مات، ما طلعش. هاي حلوة بس ما ادري شباب، هذا اللي جاي وانا ما ادري. يا هلا والله. اكونا شباب، خلينا نشتري، اسمهن هذا، ونشتري ان شاء الله، نشتري لنا اثنين اذا عندنا، اي عندنا فلوس حلو، ونشتري لنا رمانات. وبعد وينها هاي؟ بعد انه واحدة رايدة انه ليش ما اقدر اشتريها؟ ما ادري. رايبون هذا سلاح، خلينا نطلع على، اعتقد انه هنا على ما اتذكر مرحلة طبعا لعبوني هاي، اكو هذا. مثلك اسمع، هوي هاي. اربح القناص. تموت لك، تموت لك. لعبة خنفشارية يا شباب، مثل ما قلت لكم رابطها بالوصف، اللي يحب يحملها. تموت لك. لا لا لا، طلعت لي، طلعت لي، طلعت لي، طلعت لي، طلعت لي لك، طلعت لي. وين السلاح الثاني؟ سلاحي القوي. ويلو، قتلت نفسي غير غبي. هذا هو مين يا اخي؟ راح نحذق. شد اسمع يا حبيبي. حلو، رجع لي نفس طلقاتي، ما اريد اصرفهن. حلو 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 والله. طبعا okay شباب، وصلنا لكم الحلقة، اتمنى عجبتكم. طبعا حلقة صغيرة، ما اريد اسويها طويلة، فاعذروني على القطعة اللي راح اقطعها، فاسف والله العظيم. لو بيدي ابد ما اقطع، بس دا اقعد اقرا لان ما ظل شي تقريبا شهر وانا بدرسي انا طالع، فاريد امتحن اكمل امتحاناتي ورجعة قوية. PC حاسبة، اللي ما يعرف شنو PC. راح نجيب ومعدات كاملة، مايك والله العظيم شباب اسف، مو بيدي، لو بيدي كان الله الله. نريد نختل، نريد نختل، نريد نختل. okay خلينا نقتل دولة. okay شباب، وصلنا عند الحلقة، اتمنى عجبتكم، لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة. طبعا مثل ما قلت لكم راح اقطع عنكم بالقناة، وراح تلقون رابط اللعبة اذا تحبون تحملوها. طبعا تشتغل بلا شبكة ال offline، بس اونلاين رايد لك شبكة بيها. Okay اتمنى عجبتكم يا شباب الحلقة، بس اعذروني على الانقطاع مرة ثانية، فوالله العظيم اسف مو بيدي. الحبيب موت. يلا شباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.